ظل قاعدة هداوي تصوير عندنا، دقومه هداوي تصوير. ما اقوم اصور، تدري بيا جوعانة وما اقدر اصور اذا مو اكل. ومن اجيب لك اكل هسه؟ فدوه من اجيب لك اكل؟ دوما يتعذر ويتحجج، ومنين اجيب ومنين اجيب؟ انا جبت ميتين طلبات اليوم. شنو هذا ميتين؟ شنو؟ شنو مين؟ شنو هذا ميتين؟ ضامته بالجنطه؟ شنو ضامته بالجنطه؟ كارت. شنو هذا مال ميتين طلبات هنا بالناصريه، الاكل اللي ببالك واللي مختاره انت يجيبه لك للمكان اللي انت بيه، نظافة وحار ومقسم وجاهز، شو تريد بعد؟ ما نلحق والله هداو، ما نلحق، احسن الدنيا مغرب، ما نلحق، عوف الاكل بعدين ويتاخر علينا. ترى ما يستغرق 40 الى 60 دقيقة والاكل جاهز يجيك. يوصلني؟ يوصل هنا والله يوصل. صراحة ما عندي رصيد، الحكي بين رصيد ما عندي خابره. وراك هم ماكو اعذار، عندهم واتساب، عندهم فيس، وعندهم انستا. خاف ما يوصل هدى. ها وصدق تقول لك شغله. شنو؟ اذا عندك امانات تريد توديها تقدر توديها بيده، لان الولد ثقة وراح يوصلها للمكان اللي انت تريده، والاكل يوصله للجامعات ويوصله للدوائر الحكومية ويوصله للمدارس ويوصله. بعد عمي تعطي رقمه، تعطي رقمه، خله خابره، رد الرقم، ردي الي. وين رقمه هذا؟ 078. هلا بميتم، جابوا الاكل. انا مو ميتم، علاوي. يلا وهذا وصل الاكل. جيب عمي دا جيب، كنت نتجوع هاي. هلا هلا هلا، اكل اكل.